سلام الناس، جيسبر تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ومرحبا بكم في القناه ديالي زين اب. كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على القلوب ديالكم. وكيف ما كتشوفوا في الفيديو غادي يكون واحد الفيديو سبيسيال على لي برودوي ديال ايف روشي. بغيت نحط لكم هذا الفيديو ان شاء الله في القناه ديالي قريبا. قلت خاصني ضروري نصوروا لكم لانني هاد لي برودوي شريتهم تقريبا هذه شي اكثر من 3 ديال الاسابيع. هاد لي برودوي هادو هما ديال ايف روشي الكوليكسيون ديال نويل، يعني الناس اللي بغاو ياخذوا لي كادو في راس العام، يعني خواتاتهم الامهات ديالهم الاصدقاء ديالهم. قلت ضروري نبارطاجي معكم هاد لي برودوي هادو اللي زوينين بزاف، وغادي نعطيكم فكره كيفاش ديروا حتى زعما تجمعوا لي برودوي ديروهم كادو. كيكون نعطيكم فكره. فريمون هاد لي برودوي هادو اللي خديت ما ندمتش عليهم وعجبوني بزاف. ما غاديش نطول عليكم. بالنسبه لي غام اللي كاينين 3، ولكن جوج هما اللي معروفين بزاف. مي انا غادي نبارطاجي معكم 3 ديال لي غام اللي خديت وباحجام مختلفه بالنسبه للبنات اللي بغاو لي برودوي اللي كيكونوا كبار او لي برودوي اللي كيكونوا صغار. المهم ما نطولش عليكم. غادي نبدا معكم باول لاغام اللي دايرين هو هاد لاغام هادي. كيف ما كتشوفوا لا بوطي ديالهم غزاله في هاد لو فيغ هذا، الباكاجين غزال ديال نويل. كيف ما قلت لكم كاين هاد لو جيل هذا جيل دوش من لاغام ديال ميور غورمون، داير بحال هكا زوين بزاف فيه الفخوي روج. كيف ما قلت لكم هاد لاغام هادي خديت هاد لو جيل دوش اللي فيه 200 مل. خديت معاه الكوماج ديالو. كيف ما كتشوفوا هاد لو كوماج فيه 150 مل، صغير على هذا فيه 200 مل، هذا فيه 150. كيف ما قلت لكم هاد لاغام هادي غزاله بزاف. العطر ديال الريحه ديالها واعره. الناس اللي كيعجبوهم لي فخوي روج كتحسي بها سكري، شي حاجه اللي رائعه. المهم كيف ما قلت لكم كاين لو جيل دوش، كاين الكوماج، كاين حتى الكريم ديال لي ما كيجي بحال هكا. كيف ما قلت لكم بحال دابا هاد لاغام هادي تقدروا ديروا ليها بحال هكا شي ديكور بحال هكا، ديروا معها غير واحد بواطه صغيره ديال الشوكولا وتعطيوها كوم كادو. زوينه بزاف ما غاديش تندموا عليها. وهاد الكوليكسيون هادي راه كيديروا فيها حتى هي السولد. وانا اكسبري درت لكم هاد الفيديو هذا حتى هاد لي برودوي هادو راه كاينين في المغرب. قلت علاش لا ما نبارطاجيش مع البنات مع المتبعات ديالي اللي عندي بزاف في المغرب. كنبوسكم من هاد المنبر وشكرا بزاف على التتبع ديالكم وعلى لي ميساج ديالكم الزوينين. كيف ما قلت لكم كاينه هاد لاغام هادي فريمون سا سون بون، واعره الريحه ديالها ما غتندموش عليها. ما نطولش عليكم، غادي ندوز لكم لاغام الثانيه. بالنسبه للاغام الثانيه حتى هي تقريبا كيف ما كتشوفوا القريعه ديالها حتى هي نفس الاخرى في الفيغ، مبدلين غير الديكور ديال هاد السيق هادي اللي دايرين هنايا. كيف ما كتشوفوا هذا لو جيل لاغام هادي فيها لو شوكولا اي لورانج. الناس اللي كيعجبوهم لي جيل دوش اللي كيكون فيهم الريحه ديال لورانج والشوكولا، يعني ديال هذا الوقت هذا. كيف ما كتشوفوا هما دايرين لكم هنايا شوكولا مع لورانج. بالنسبه لهاد جيل دوش ما لقيتش ليه الكوماج ديالو. لقيت غير لو جيل دوش ما مخرجينش فيه الكوماج، ولا الكوماج كان تباع ليهم. المهم خديت هذه كيف ما كتشوفوا وخديت معها جوج ديال الحويجات. المهم خديت هاد الكريم ديال ليما. هاد الكريم ديال ليما كبير فيه 50 مل، ماشي بحال الاخر هذوك الموف اللي وريتكم ديال ميور غورمون. كان الكريم ديالو فيه 30 مل، المهم هذا 50 مل. كيف ما كتشوف بحال هكا. خديت معاه واحد الموماليف حتى هو من نفس الكوليكسيون زوين بزاف. الريحه ديالو حتى هي كيف ما قلت لكم او ديال لورانج او شوكولا. البنات اللي كيعجبهم هاد الريحه هادي غادي يعجبهم بزاف، ما غاديش يندموا عليه. كيف ما كتشوفوا حتى هذا تقدروا تعطيو كيف ما قلت لكم، تزيدوا غير واحد البواط دو شوكولا تكون صغيره وديروا معاهم هذا. راه تعطيوهم لخواتاتكم او لصحاباتكم او كيف ما قلت لكم اي واحد عزيز عليكم بغيتوا تعطيوه هديه في راس السنه. من كيف ما كتشوفوا حتى هذه راه واحد اليده اللي زوينه فيها 3 ديال لي برودوي و ان ميم طون ما غاليينش بزاف، يعني يقدر اي واحد ياخذهم.
مع هادو كانوا عطاوني واحد السيرفييت حتى هي زوينه بزاف. كيف ما كتشوفوا حتى هي في هاد لا كولور هادي اللي اورانج. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروها حتى هي معاهم بحال هكا، ديروا شي بواط اولا تقدروا ديروها غير في شي صاك ديال لي كادو. المهم كيف ما كتشوفوا هما 4 3 ديال لي برودوي وهاد لاكسيسوار هذا يعني زوينه بزاف. بالنسبه لافروشي كدير دائما في نويل كدير دي زاكسيسوار، كدير دي زاكسيسوار مع لي برودوي اللي كيكونوا ميني. وانا جو بروفيت في هاد لي كادو اللي كيديروا. خديت واحد لاكام غادي نوريكم كيفاش كنصايبها وكيفاش كتجي شي حاجه رائعه. كيف قلت لك كيصيفطوا لك هاد لابواط هادي بحال هكا. غادي نوريكم اشنو فيها لداخل. هي هاد لابواط هادي فاش كتختاريها كيكونوا معها لي برودوي اللي غادي يجوا في الداخل ديالها. يعني فيها هاد لي برودوي من هاد لي غام هادو الجوج اللي وريتكم، غير هو كتكون فورما صغيره. غادي نوريكم كيفاش كتجي. المهم كتجي بحال هكا، هادي كتكون الوسط دايرين داك الديكور اللي كاين اصلا في القريعات. كتجي بحال هكا واحد البواط اللي صغيره فيها هاد اللعيبه هادي من هنا. بالنسبه للناس اللي كيديروا الشجره ديال راس السنه، بغيتي تعلقيها فيها حتى راس السنه وكتعطيها كادو، بغيتي ديرها في سوياك مع شوكولا اولا مع بارفان ولا حساب نتوما شنو بغيتو ديروا. المهم هذه كتجي كيف ما قلت لكم، كتجي واحد لابواط اللي بحال هكا مسدوده كديروا فيها لي برودوي اللي ميني. غادي نوريكم لي برودوي بحالاش. بالنسبه لو جيل دوش اللي وريتكم ديال ميو غورمون وهذاك اورانج شوكولا، كتجي بحال هكا كتحطيها في هاد البواط هادي. اي اون ميم طون كتقدري ديري معها حتى لا كريم هاد الصغيره اللي فيها 30 ام هي اللي كتجي في هاد لابواط هادي. وكاينه حتى 30 ام خديتها حتى هي في لورانج باش نفرق هاد لي برودوي كاملين كل واحد نعطيه لاكام ديالو. ومني كتجي كتسديها تقدري تزيدي معاها حتى الا بغيتي ديري هاد البوماليفر كيف ما كتشوفوا. يعني كتهز بزاف ديال الحوايج ومنوعين، وتقدري تعطيوهم جوج ديال لي غام صغار يجربوهم بجوجهم. كيف ما كتشوفوا كتجي البواطه هكا مسدوده وكتهز من هنايا وزوينه بزاف. هاد الديكور هذا اللي دايرين دابا ديال نويل، كادو زوين بزاف ورخيص وما غاليش وعجبني بزاف. بغيت نبارطاجي معكم هاد ليدي معاكم في الكادو الثالث بحله جديده بشكل جديد. يعني وريتكم الا بغيتو تاخذوا لي فورما اللي كيكونوا كبار شنو تقدروا ديروا معاهم، ووريتكم ليدي ديال هذه حتى هي ديروها كوم كادو غزاله بزاف. غادي ندوز لكم ايدي اخرى من نفس لاغام حتى هي دايرينها كتجي في هذا الشكل هذا. انا غادي نحلها معكم وغادي تشوفوها. عجبتني بزاف. خديت منها انا، خديت لخواتاتي شي حاجه اللي زوينه وغادي تنفعكم بزاف بزاف بزاف. المهم غادي نبدا معكم. كيف ما كتشوفوا شي حاجه اللي غزاله كيوت رائعه. الباكاجين ديالها غزال كتشوفوا بحال هكا. كيف ما كتشوفوا هنا كاين كريم ديال ليما. بالنسبه كيف ما كتعرفوا دابا البرد جاي كنبغيو نعتنيو بالوداد ديالنا، كنبغيو شي كريم اللي يكون زوين ايدغاطون و ميم طون فيه واحد الريحه اللي كتكون زوينه. واللي عجبني هنا بزاف كانهم دايرين كريم نيطوايون ديال البكتيري. كيف ما كتعرفوا هاد الوقيته هذه دائما خاصنا نعقموا اليدين ديالنا. دايرين لكم هنا كريم ومعقم في نفس الريحه نفس لا كونتيتي بجوجهم فيهم 30 ام كيجيو على هذا الشكل هذا. كتحلي هذه باقي ما حليتهاش، ممكن تحليها من هنا. انا غادي نحلها وغادي نوريها لكم باسكو غادي نكتب انا حيده. كيف ما كتشوفوا كتحليها بحال هكا، فيها لي برودوي لداخل. فيها هذه هي الكريم ديال ليما كيف ما وريتكم في داك لاكام الاخرى 30 ام هذا فيها جيل نيطوايون ديال ليما حتى هو 30 ام. كيف ما كتشوفوا كيجيو في هاد البواط هذه اونبالي بحال هكا زوينه بزاف، تعطيوها حتى هي كوم كادو. غادي ندوز لكم بحالها غير هي
بحالها غير هي في لاكام اخرى اللي قلت لكم ديال لورانج وشوكولا، دايره بحال هكا زوينين بزاف. تقدروا تعطيوهم بجوجهم لان هاد لي باك هادو ما غاليينش بزاف. هاد لي باك هادو تقريبا كيديروا واحد 7-8 اورو، يعني 70 درهم 80 درهم. زوينين بزاف. كيف ما قلت لكم تعطيوهم كفكره. بحال دابا مثلا تعطيو وحده بحال هكا، هذه فيها الكوليكسيون ديال ميو غورمون، وتعطيو عاوتاني حتى هذا بوركوا با ايدي زوينه. المهم نتوما كتختاروا اشنو اللي بغيتو، كتشوفوا الباكاجي اللي عجبكم، كتمشيو على البيدجي ديالكم. المهم انا كنعطيكم غير افكار اللي انا غادي غنعطيهم هدايا، وبغيت نبارطاجي معكم حتى البنات اللي بغاو ياخذوا هاد لي برودوي ديال ايفروشي، لان لاحظتها بزاف فاش كندير لكم دائما فيديوهات على لي برودوي ديال ايفروشي كيشوفوهم البنات بزاف وكيعجبوهم. وهاد لي برودوي موجودين في المغرب. ومهم غادي ندوز لكم هاد لاكام هادي. هاد لاكام هادي حتى هي جديده عندهم، ولكن ما عرفتش واش حتى هي دخلوها في النوال ولا لا، ولكن جاتني تقريبا الباكاجين بحالها تقريبا زوينه. عجبتني حتى هي بزاف بزاف بزاف، وعجبتني حتى الريحه هادي. سميتها كاريتي اكسترا اوردينير. هذا واحد لو جيل ديال الدوش، ولكن كيكون سو فورم ديال واحد لو لي، حليب ديال كيرطب الجسم. كيف ما كتشوفوا داير بحال هكا، يعني كديروا على اليدين ديالكم بحال هكا. ابري ما كديروش بحال هكا بشبيكه ولا باش كديروا الكوماج للجسم ديالكم. كديري غير كتدوزي على اللحم ديالك وكتهبطي عليك الماء، يعني مرطب. ودايرين معاه هاد الكوماج، حتى هو الريحه ديالو رائعه رائعه بزاف. من هاد لاكام هادي اللي سميتها كاريتي اكسترا اوردينير. البنات ما غاديش تندموا عليها، عجبتني بزاف الريحه ديالها كتحمق بزاف. وكيف ما قلت لكم حتى الاثمنه ديالهم راه ما غاليينش. كنتمنى ان هاد لاكام هادي حتى هي تكون في المغرب متواجده. المهم كيف ما قلت لكم هذا واحد سكراب اللي فيه 150 مl، وهذا لو جيل فيه 200 ml ديال بحال هكا. وخديت معاه حتى لقيت حتى لو بوم ليفر، حتى هو من نفس لاكام. كيف ما قلت لكم كتجي بحال هكا شي حاجه اللي كيوت وزوينه، تعطيوها حتى كادو. كيف ما كتشوفوا نفس لاكام كيكون فيها بزاف د الحوايج. تقدري تلقاي كريم هيدراتون، تقدري تلقاي كريم ديماغ، تقدري تلقاي سكراب. المهم كتاخدي انتي تقريبا 3 حتى 4 ديال لي برودوي وكتجمعيهم مع بعضياتهم وكتعطيهم كتعطيهم كادو. كيجيو زوينين وكيجيو راقيين. المهم هذه هي لاكام الثالثه اللي وريتكم دايره بحال هكا. دابا غادي نبارطاجي معكم غير واحد الكادو صيفطوه ليا. حتى هما كيف ما قلت لكم غادي حتى هما دايرين فيه فكره زوينه بالنسبه للناس اللي يقدروا يعطيو لكم حتى في المغرب او للناس اللي كاينين هنا. حتى هي تقدري كيف ما غادي نوريكم باش تعرفوني علاش كندوي. المهم صيفطوا لي هاد لاطروس هادي دايره بحال هكا فيها 3 ديال لي برودوي. باش كتعجبني ايفروشي كيديروا هاد المينياتور كيكونوا زوينين بالنسبه للناس اللي بغاو يجربوا. او ميم طون تقدري تستغليهم وتعطيهم حتى هما كوم كادو، علاش لا. كيف ما كتشوفوا واخا هما كادو غتعطيهم كادو، ولكن سي با غراف الا كانت عندك هاد لاكام ولا عندك لي برودوي اللي ديجا مستعمله وبغيتي حتى هادو تعطيهم كادو. كيف ما كتشوفوا حتى هما دي مينياتور من هاد لاكام هادي اللي قديمه عندهم. هاد لاكام هادي ديال لاكان وفيها الورد، فالارغان والورد دايره بحال هكا. دايرين هنا كريم ديال لو كور، دايرين هنا جيل دوش، ودايرين حتى الكريم ديال لي مان. هذه فيها 30 ml وهادو فيهم 50 ml 50 ml. كيف ما كتشوفوا زوينين بزاف. بحال هادو تقدروا ديروهم في هادي وتزيدوا معاهم واحد الغوج ليفر وتزيدوا معاهم واحد البوم ليفر. حتى هما كيف ما قلت لكم فكره زوينه تعطيهم كهديه. المهم دايرين معاهم هاد لاطروس هادو صيفطوهم ليا غير هديه. ومن بعد غادي ندوز لكم لي بارفان اللي خديت من عندهم. واحد البارفان اللي دائما كندوي لكم عليها، دائما كتكون انا نوريها لكم. نشوف لكم واش عندي هنايا. قربت سالي ليا. انا جبت لكم بارفان كانت عندي اللور مع لي بارفان ديالي. المهم هذه ديال ايفيدونس. كيف ما كتشوفوا راني كنستعملها وما كنستغناش عليها في الكوليكسيون ديالي. كيف ما كتشوفوا راه وصلت حتى لهنا. داكشي علاش خديت البارفان ديال ايفيدونس. غير هاد المره هادي خديت 100 ml. نورمالمون كانوا كيديروا غير 50 ml.
هاد المره هادي داروا هاد الكوليكسيون هادي بحال هكا، راه هي نفس البارفان غير هي داروها 100 ml. عجبتني بزاف الفكره ديالها. خديت هادي وخديت جوج اخرين حتى هما بغيت نعطيهم كادو. خديت هاد البارفان هادي اللي زوينه بزاف، كتجي مع الصغار والكبار، يعني البنات ديال 16 عام 17 عام، يعني ديال الليسي يديروها حتى الكبار. كتحسي بواحد الريحه اللي نقيه في الجسم ديالك واللي زوينه بزاف، انها لونغ لاستين، كتبقى مده طويله، كتبقى حتى في الحويجات ديالك. وزوينه بزاف، خفيفه، حتى الناس اللي ما كيبغوش لي بارفان اللي كيكونوا قاصحين كيضروا في الراس، هاد البارفان هادي غير جربوها، شي حاجه اللي رائعه وزوينه. غادي ندوز لكم البارفان الثاني اللي خديت هاد البارفان هادي سون اليكسيا. هاد الموف هادي زوينه بزاف، ديجا مجرباها. ما بقاتش عندي دابا، عندي غير البيضه ديالها ولا البيج ديالها سون اليكسيا، هي حتى هي هادي كاينه. هاد البيج هادي ولا هاد بحال اللون ديالها بحال البيج، بحال الصفيفره ديالها بحال هكا. هادي الموف ديالها بحال هكا. هذه خديتها اودو بارفان 50 ml. هذه حتى هي خديتها كادو كيف ما كتشوفوا. بغيت نحلها لكم ولكن بغيت نعطيها كادو، داكشي علاش خليتها بلومبالاج ديالها. كيف ما كتشوفوا هاد البارفان حتى هي رائعه. هي مجهده شويه ماشي بزاف، ولكن ماشي ديال الصيف، ديال هاد البقيته هذه ديال البرد. كتجي مع كل شيء، كتجي مع الامهات، العيالات الكبار، مع الصغارات، يعني داك 18 عام 19 20. المهم زوينه بزاف البنات اللي بغاو يجربوها. في افغوشي راه دايرين كلشي لي بارفان، دايرين لهم لي تيستور ديالهم. دخلوا ديروا البارفان، ما تحكموش عليها هذيك الوقيته. ديروا البارفان ودوروا تقداو داكشي اللي بغيتو في السوبر مارشي. ممكن تاخذوا داكشي وكتضربوا واحد نص ساعه، ولا تقدروا تمشيو حتى للدار ديالكم وكتعاودوا تشموها وكتشوفوا واش جات معكم ولا لا، واش من لي بارفان اللي كيعجبوكم. المهم هذه كتعجبني بزاف. عندك هذه، عندك ايفيدونس. المهم بزاف ديال لي بارفان ديال افغوشي. راه دايره لكم واحد الفيديو ديال لي بارفان ديال افغوشي اللي زوينين بزاف، اللي كيعجبوني وكناخذهم دائما. المهم هاد جوج ديال لي بارفان اللي خديت. غادي ندير معكم اخر برودوي اللي عجبني بزاف، وهذه جوج ديال الاسابيع وانا كنجربو. هو واحد السيروم كيجي على هذا الشكل هذا. انا رجعت غير الباكاجين غير باش نوريكم كيفاش داير هكا. هذا اونتي اج جلوبال، زوين بزاف، كيرطب الوجه. فيه 96 ديال في 96 ديال المكونات اللي كلها طبيعيه. كيجي على هذا الشكل هذا، كيرطب الوجه، كيصحي الا كان عندك شي عيوب في الوجه ديالك. دغيا ماشي هذوك لي سيروم اللي كديروهم وكيبقى الوجه ديالك مزيت بزاف. يعني تقدري ديريه بما تصايب الحجبان ديالك، تقدري ديري الكريم ديالك ديال النهار وديري الفوندوتان ديالك. ما كيخليش لك الوجه ديالك هذاك لافي بانه راه مزيت ولا شي حاجه. كتجي الباكاجين ديالو بحال هكا، كيجي بيض والفلاكون ديالو غزاله بزاف، شي حاجه شيك. هادو من الكوليكسيون ولا من لي برودوي ديال الفيزاج الاخرين ديال افروشي. كاين هذا كتقدري ديريه في النهار وفي الليل، وكاين واحد السيروم اخر اللي كديريه غير ديال الليل. هذاك باقي ما خديتوش، مع متبعه واحد الروتين اخر اللي كنديرو في الليل. خاصني شي سيروم اللي نديرو في النهار في الصباح. خديت هذا سي فري ما ندمتش عليه، وعرفتي كيخلي الوجه ديالك رطيب وكيخلي واحد اللمعان وواحد الاشراق في الوجه ديالك. كيف ما غادي تشوفوا فيه من الداخل، غادي تشوفوا التكستور ديالو فيها بحال الشكل ديال لي باييت، ولا ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. غادي نوريكم كيفاش داير. انا غادي نحطو على اليد ديالي. فيه بحال بريون، بحال الذهب، بحال كتحسوا به. فيه واحد لا لوميير اللي زوينه بزاف وساهل انا غادي نحاول نقربو لكم باش يبان لكم كيفاش كيبان اللون ديالو. شي حاجه اللي زوينه بزاف والريحه ديالو زوينه ومرطب. هذا هو المهم ديالو. المهم كيف ما قلت لكم لي زانغريديون ديالو كلها تقريبا 96% ديال المكونات ديالو اللي طبيعيه.
عجبني بزاف. من بعد الا خديت هذاك ديال نسالي الروتين اللي كندير ديال الليل وناخذ الاخر، لان هذا عجبني بزاف، يعني غادي يكون حتى الاخر اللي زوين. المهم كيف ما قلت لكم هذا اونتي اج، الناس اللي لاج ديالهم من 24 ولا 25 تقدري ديريه في الصباح ولا في العشيه. كيف ما قلت لك زوين بزاف، كيجي بحال هكا. البنات اللي بغاو يجربوه راه ما غاديش يندموا عليه، وقراو عليه بزاف، راه كيكونوا دائما ديروا في الانترنت هاد لي برودوي ايفروشي، وكيديروا كيكونوا كاتبين لي برودوي علاش كيليقوا، شنو هما المكونات ديالهم اكسيتيرا. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم ويكون خفيف ظريف على القلوب ديالكم. وفيديو جاي ان شاء الله. نسيت ما قلتش لكم بالنسبه للبنات اللي غيسولوني على هذا البول هذا اللي زوين بزاف وعجبتني الكاليتي ديالو، هذا خديته من شيئين. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو قريب ديال شيئين. خديت منه لي زاكسيسوار، خديت منه الحويجات ديال البرد. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو قريب. مهم كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على القلوب ديالكم، استفدتوا منه وخديتوا افكار كيفاش تقدروا ديروا لي كادو ديال، كيف ما قلت لكم ماشي غير بالضروره ديال راس السنه، تقدروا تاخذوهم دابا في هاد الوقيته هذه، لانهم كيديروهم سولدي. تقدروا تعطيوهم حتى في لانيفرسير، ولا تقدروا تعطيوهم في اي حفل بغيتو نتوما، ولا اي حاجه عندكم. مهم جيسبر كيف ما قلت لكم هذا الفيديو نكون خفيفه ظريفه على القلوب ديالكم، وبسلامه في فيديو جاي ان شاء الله.